حل الليل وسكنت الأصوات، في البحر نامت الأمواج. هناك من ينام في راحة وأمان، يستسلم سريعاً للأحلام. بعيداً جداً عن الشطآن مركب صغير يدور ويدور في البحر الكبير. أنزل الشراع الصغير وأشعل الضوء المنير، إلى حديقة المرح نسير. حديقة المرح. جوجو، سوف نمسك به. القطار العجيب. لا، إنه القطار العجيب. أمسكوا بالقطار العجيب. من هنا؟ الدمى الحمراء. الدمى الحمراء صديقاتي، رغم أنها صغيرة الحجم لدرجة أنه يمكن رؤيتها بصعوبة حتى ولو كان عددها 10. دمية واحدة، دميتان، 3 دمن، 4 دمن، 5 دمن، 6 دمن، 7 دمن، 8 دمن، 9 دمن، 10 دمن. من هنا؟ الدمى المضحكة على الباب اطرقي، الدمى المضحكة على الأرض اجلسي، الدمى المضحكة أين الأنوف؟ الدمى المضحكة هذا معروف. مرحبا أيتها الدمى المضحكة. من هنا؟ مرحبا.
مرحبا نظيف. نظيف نظيف. أحب الاغتسال صباحا ومساء، أساعد أيضا كل الأصدقاء. نظيف هو اسمي بكل سرور، بالنظافة أنا مشهور. نظيف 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 نظيف. مرحبا نظيف. نظيف نظيف. نظيف نظيف نظيف. ريحانة. من هنا؟ ريحانة. ريحانة. ريحانة تحييكم، هي مشتاقة إليكم، مميزة بين الورود، تحبكم بلا حدود. ريحانة. ريحانة. مرحبا ريحانة، ماذا تفعلين اليوم؟ ريحانة. هل ستلعبين في الحديقة؟ ريحانة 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 ريحانة. ريحانة. ريحانة في السرير. ريحانة. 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 ريحانة، هل ستذهبين إلى الرقص؟ ريحانة. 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 كم رقصتك جميلة. ريحانة. ريحانة.
من هنا؟ جوجو. مرحبا جوجو. أنا اسمي جوجو، ألهوك كل الصغار. أنا اسمي جوجو، ألعب طوال النهار. مرحبا جوجو، ماذا تفعل اليوم؟ هل تخرج للتنزه في الحديقة؟ أيمكننا الذهاب معك؟ إنه سرير ريحانة. فقط ريحانة تستطيع أن تنام في سرير ريحانة. جوجو، فقط ريحانة تستطيع أن تنام في سرير ريحانة. جوجو، ريحانة.
كم رقصتك جميلة. ريحانة، هل تشعرين بالتعب بعد كل هذا الرقص؟ ريحانة! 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 ريحانة، أين هو سريرك؟ ريحانة! ريحانة! ريحانة، هل ستذهبين للبحث عن سريرك؟ ريحانة! ريحانة! أين سرير ريحانة؟ لا، ريحانة، أين هو سريرك؟ ريحانة! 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 انظروا إلى ذلك، جوجو ينام في سرير ريحانة. فقط ريحانة تستطيع أن تنام في سرير ريحانة. ريحانة! Thank you.
هذا المرح؟ جوجو وريحانة صديقان حميمان، أليس ذلك رائعاً؟ أنشدت الطيور أغنيتها. حان وقت النوم، ريحانة. قصة. في قديم الزمان، في حديقة المرح، ذهب جوجو لينام في سرير ريحانة. استيقظ جوجو. فقط ريحانة تستطيع النوم في سرير ريحانة. ريحانة وجوجو من أعز الأصدقاء. اذهبي إلى النوم ريحانة. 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 اذهبي إلى النوم أيتها الدمى المضحكة. اذهبي إلى النوم أيتها الدمى الحمراء. اذهب إلى النوم نظيف. اذهبي إلى النوم أيتها العائلة السعيدة. اذهبي إلى النوم أيها القطار العجيب، واذهبي إلى النوم أيتها الطائرة الظريفة. اذهبوا إلى النوم جميعاً. مهلاً لحظة، أحد ما ليس في السرير. من ليس في السرير؟ جوجو ليس في السرير. لا تقلق جوجو، حان وقت النوم.